بسم الله الرحمن الرحيم. نبدأ اليوم في موضوع جديد ولعله كثير ما نسأل عنه خلال الدوام آه، في مراجعة مرضانا إلينا بالعيادة، وهو موضوع السؤال. وحقيقة راح نخصص محاضرة كاملة بخصوص السؤال، أنواعه وأسبابه وكيفية علاجه. لكن أريد أنه أركز على فد موضوع اليوم حقيقة جدا بسيط، بس هو مهم بنفس الوقت، وهو أنه استخدام الهوني اللي هو العسل في التخفيف من السعال. يعني احنا نقول يمكن أنه أن تستخدم العسل، لأن هنالك دراسة حقيقة آم، أجريت على كثير من الأطفال اللي أعمارهم تقريبا من 12 شهر إلى 18 شهر، وشافوا أنه العسل يخفف من السعال خلال، يعني لو كان على المستوى في الليل أو على في فترة النهار. وهذا شافوه أكثر تأثيرا من الأعمار اللي هي من 12 شهر إلى 18 آم، شهر. الأولاد اللي هم هذول حقيقة اللي يعانون من التهاب في المسالك التنفسية، على شرط أنه احنا نكون نستبعد الأسباب الأخرى اللي هي تابعة لأسباب الربو وحقيقة والأسباب اللي هي نقول السعال المزمن. احنا حقيقة لازم ناخذ في بعض الاعتبارات بهذا الخصوص. آه، يعني انه شافوا الدراسه انه الهوني هو اكثر فائده من استخدام الادويه الموجوده، احنا اللي احنا نسميها الاوفر ذا كاونتر، اللي انت ممكن تروح تشتريها من الصيدليه. وحقيقه هاي الدراسه تمت على كثير من الاطفال اللي هم اعمارهم حقيقه 12 شهر فما فوق، حيث لا توجد هناك دراسه بالوقت الحاضر اللي تثبت فائده الهوني اللي هم للأولاد أو الأطفال اللي هم أقل، بل لعل هناك احتمالية الضرر على الأطفال، باعتبار أنه هذا العسل لعله ينقل بعض الأمراض حقيقة اللي احنا نكون في غنى عنها. لذلك انه ايضا شافوه هو اكثر، الهني اكثر فعاليه من بعض الادويه اللي احنا نسميها الوهميه، او بالمصطلح العربي اللي يسموها بالانجليزي عفوا باللي يسمونها البلاسيبو. فايضا شافوا انه الها شافوا ان الهني خصوصا اذا تم استخدامه مع الماء الدافئ حقيقه يكون له التاثير الكبير على الأطفال وبتقليل السعال. حقيقة هذا كثير ينفع، دائما احنا ننصح الأمهات والآباء أنه حقيقة يستخدمون هذه الهني، كون أولا صحيا جيد، ثانيا محاذيره اللي احنا قلنا حقيقة لا توجد عندنا دراسة بخصوص الأطفال اللي هم أقل من 12 شهر، فبالتالي استخدامه فيه منافع كثيرة. لحقيقة ذكره هذا العسل بالقرآن كثيرا، وحقيقة له الفوائد اللي الله سبحانه وتعالى التي لا نعرفها لحد الآن. لكن يبدو أنه له فوائد كبيرة والمحاذير مالته قليلة. حقيقة في استراليا احنا هنا يحذر أو ينبه للآباء من استخدامه للأولاد بهذا الخصوص لهذه العلة خلال هذه أقل من 12 شهر. بالتالي انه يسالون الامهات، نقول لهم يابا انه ممكن تستخدمه خلال هاي الفتره، وخلال هاي الفتره حقيقه يكون اكثر فعاليه، يعني انه من الاولاد اللي هم دون الست سنوات فما دون، على شرط انه لا تعطاه بهذا الشكل الى الاولاد اللي هم اقل من 12 شهر. عادة احنا نقول للآباء استخدامه يعني من نصف ملعقة إلى، يعني من نصف مل إلى 2 مل، يعني ملعقة واحدة تخلط مع الماء الدافئ حقيقة
وتعطى للطفل قبل النوم. كثير احنا اولادنا في هذا الوقت ايضا عندنا مشاكل كثيره معاهم. شوف وليدك اي من العسل اللي يحبه، اللي يستطعمه، وبالتالي حتى يكون مردوده بدنيا ونفسيا على الاولاد، اللي بالتالي راح تعكس الفوائد الحقيقه الكبيره من استخدام هذه الماده، ولعله ايضا احنا له فوائد اخرى بغض النظر عن انه العسل انه يرفع يخفف من السعال، بل هنالك دراسات يقوي من المناعه ويزيد حقيقه غني بالمواد بالبروتينات بالمواد العضويه الكثيره التي من شأنها تنشط البدن وتقوي الذاكره، وايضا لها علاقه ايضا بكثير من الامراض الاخرى اللي هي من شأنها ان تقوي من جهاز المناعي. إذا كان عندك يعني حقيقة دائما تستخدم هاي الفقرة خلال فترة 3 أيام عند نزول البرد، شوف التأثير. إذا أنت شفت لا والله الطفل الحرارة تكون عالية ومستمرة، الطفل يكون بعيدا عن متناول الأغذية، الطفل يكون من المصطلح العراقي الجلفي يقول له مخنشر، يعني أنه لا طاقة، لا حيوية، كسلان، نحلان، ما إلى الرغبة في كل أي يعمل. بالتالي هذا يكون هو احنا نبلغ مريضنا العزيز انه يأتي بطفله إلى العيادة ويشوف طبيبك الخاص به. الغاية من عندها حتى احنا نستثني الأمراض الأخرى والالتهابات الأخرى التي من شأنها لعله يحتاج الطفل إلى الدواء، وإذا تعذر أيضا ذلك لابد من أنه نرتب في ترتيب معين خاص، لعله بعض الفحوصات أو بإرساله إلى المستشفى حتى يعطى الدواء اللازم بهذا الخصوص. حقيقة ما أريد أطير عليكم، أنا حاولت أنه نسويها هذه المرة بشيء بسيط ومختصر. أن العسل له فوائد عظيمة وكبيرة في تقليل نسبة السعال عند الأولاد اللي أعمارهم فوق 12 شهر إلى حتى اللي أقل من 6 سنوات، وبالتالي له التأثيرات الممتازة دون أن يعطى الطفل إلى الأدوية الأخرى التي من شأنها أن قد يكون على المدى البعيد يعني دائما حتى الأمهات يشكون أنه وليدي ما عنده مناعة إلى آخره. لذلك احنا دائما نقول استخدام الهني بهذه الطريقة يساعدنا ويساعدكم، وبالتالي يساعد الطفل حقيقة لتجاوز فترة الالتهاب، وبالتالي تكون عملية التشافي بأسرع ما يمكن وبأفضل ما يمكن وبأقل خسائر ما يمكن، لأنه احنا هنا في بلاد الغربة الطفل إذا تمرض راح يكون الأب يشتغل، الأم تشتغل، بالتالي يحتاج إلى أنه الأب أما الأب أو الأم يضطر إلى أنه التوقف عن العمل، وبالتالي هذا له أضرار حقيقة على بعض الناس كثيرة، اللي يقول لك أنه أنا لعله يعني الدخل مالتي وتأثيراته، الضغوطات النفسية، الضغوطات المعيشية بالبلد، فبالتالي احنا ننصح بهذا، وبالتالي يكون المردود بالشكل الجيد جدا على الجميع. هذا أخوكم دكتور عقيل الوايلي، اللي عنده استفسار اللي عنده أن يكتب لنا بالملاحظات، واللي يحب إلى يكون هو من سكنة استراليا في ملبن في ليلور إن احنا نكون بخدمته ونشوفه، ولا يحب معلومات أخرى احنا بخدمته، ولا تنسون المشاركة هذا الفيديو لكل إخواننا وأخواتنا لعله تعمل فائدة للجميع. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.